السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات وأولياء أمور الصف الأول الاعدادي. النهاردة إن شاء الله هنكمل حل كتاب المعاصر 2022 الفصل الدراسي الثاني. النهاردة معادنا مع الوحدة الثانية في الترم الثاني اللي هو يونت 8 The Amazing World Around Us، العالم الرائع من حولنا. وطبعا زي ما احنا متعودين حابب أشكر كل الناس اللي ساهمت في الكومنتس في الفيديو اللي فات. كنت سبت لكم سؤال، النهارده ان شاء الله برضو هسيب لكم سؤال ومستني تعليقاتكم. طبعا اليونت مشروح بالكامل، هتلاقوه في صندوق الوصف، شرح الوحده بالكامله، الجرامر لوحده والكلمات والقراءه لوحدها والملزمات موجوده. كل ده هتلاقوه في صندوق الوصف او في رابط صفحتنا على الفيسبوك في اسفل صندوق الوصف. اللي عنده اي مشكله يكلمني في الكومنتس. بدايتنا هتكون من ب 73. There is a tall narrow building. مبنى tall طويل، narrow يعني ضيق شوية، building يعني مبنى. هل ده تعريف البريدج؟ البريدج حاجة طويلة. tower البرج. library المكتبة. tunnel النفق، طبعا ده تعريف التاور اللي هو البرج. Egypt is a great in the Middle East. Middle East يعني الشرق الأوسط. مصر ايه في الشرق الأوسط؟ town مدينة، country بلد، city مدينة كبيرة وصغيرة، capital عاصمة. طبعا مصر country. Egypt country. the underground اللي هو احنا ممكن نقول عليه المترو. go through along بيمشي من خلال، cave كهف، forest غابة، tunnel نفق، path ممر. طبعا tunnel يعني نفق. بعد كده عندي Egypt has of about 102 million people. مليون واتنين أو 100 مليون واتنين شخص. population يعني سكان، pollution تلوث، weather اللي هو الطقس، transport وسائل النقل. طبعا أشخاص يبقى عدد البوبوليشن السكان. Bangkok is a very city. There are too many people there. فيها ناس كتيرة. Bangkok دي empty فارغة، crowded مزدحمة، quiet هادية، calm هادية. طبعا crowded. People walk on that to cross the river عشان نعبر النهر. هنمشي على ايه؟ platform رصيف قطار، road طريق، bridge كوبري، tunnel نفق. طبعا bridge. كايرو Alexandria desert. كايرو Alexandria desert is 220 كيلومتر long. طوله 220 كيلومتر. river نهر القاهرة اسكندرية الصحراوي. pavement رصيف القاهرة اسكندرية. road طريق القاهرة اسكندرية. street شارع، طبعا ده طول طريق يبقى road. بعد كده هنا بيقول لي we need to buy some more water. عايزين نشتري مية. this bottle is الزجاجة empty crowded فارغة، مزدحمة noisy مزعجة، small صغيرة. طبعا empty. Bangkok is the north of Thailand. Bangkok دي island جزيرة، river نهر، country بلد، capital عاصمة تايلاند. طبعا capital هي العاصمة. الحمرا تاور in Kuwait was built in 2011. اتبنى في 2011 برج الحمرا تاور. So it's a or an building. 2011 يبقى مبنى old قديم، ancient عتيق قديم جدا، modern حديث، crowded زحمة. طبعا هو كده modern. بعد كده هنا بيقول لي about 500,000 حوالي 500 ألف visited Egypt last April في شهر 4 اللي فات. tours سياح، towers أبراج، tools أدوات، tours جولات. طبعا tourists السياح. many came to visit the museum today. جم زاروا المتحف النهاردة. visitors زائرين، centers مراكز، statues تماثيل، objects أشياء. طبعا زائرين. The Suez Canal قناة السويس. The Mediterranean Sea البحر الأبيض المتوسط. to the Red Sea بالبحر الأحمر. describes تصف. lifts يرفع. links بتربط. builds بتبني. طبعا القناة بتربط بين البحرين. Can you me an exact number of daily visitor بعدد الزوار اليومي. Can you have تملك. leave يترك. give تعطيني. make يصنع give. English is easier me to study than math. From, for, of,
to طبعا English is easier for me. The bridge goes north the Nile. البريدج معدي فوق النيل. under تحت. through من خلال. over فوق. down أسفل طبعا over. بعد كده هننتقل لجزء القواعد. The museum is usually on Saturday then on Sunday. مديني زين، يبقى دي مقارنة بين المتحف يوم السبت ويوم الأحد. crowded دي صفة من الصفات القصيرة ولا الطويلة؟ القصيرة بنحط لها er، الطويلة يبقى يا more يا less وبعدها than. طبعا crowded لوحدها كده لأ. most crowded most دي ما تنفعش، most محتاجة ذا ولما تكون حاجة ومجموعة. ده احنا مقارنة بين اتنين، most ما بتجيش مع ذا. more crowded than أيوة دي مظبوطة. the most crowded ديت لو بيقارن السبت بكل أيام الأسبوع. which bridge أي كوبري the 6 October bridge or the Gasrinil bridge. مقارنة بين كوبريين يبقى مقارنة بين اثنين. long لا، longest دي فرد ومجموعة. longer أيهما أطول، وده longest يعني الأطول. لا طبعا دي مقارنة بين اتنين يبقى أيهما longer. Mount Everest جبل إيفرست then Mount كليمنجارو. بيقارن قمة جبل إيفرست بجبل كليمنجارو، مقارنة برضو بين اتنين. تعالوا نشوف الاختيارات مع بعض. high highest the highest higher. هنا في than يبقى الصفة القصيرة بنضيف لها ايه يا سنة أولى؟ er يبقى higher than. books are than computer games مقارنة بين اتنين. ومديني useful صفة طويلة مش هتنفع useful بس. more useful as زي useful طبعا more useful than. more صفة than. بعد كده بيقول لي Mark has brothers than Helen. بيقارن مارك بمين؟ بهيلين. more most much many طبعا مقارنة في than هنا يبقى more than. today the weather is yesterday. بيقارن الطقس النهاردة بالأمس. as colder as هي as بيجي بينها صفة ما ينفعش، لو دي cold as كانت نفعت. as cold than as مش بيجي معاها than. coldest محتاجة ده. colder than مقارنة بين اتنين. yesterday was warm بالأمس كان الجو دافي. but today is أكثر دفئا. خلاص warmer than لازم يجي بعدها حاجة، فهو هنا مفيش حاجة يبقى مش هنحتاج warmer than ما تنفعش. warmer تمام. warmest وده warm لأ. gold الذهب is more expensive silver. هنا مديني more يبقى ناقص مين معاها على طول؟ thin than this طبعا than. she is her sister pretty بس لا بيقارنها بأختها. as prettier لا طبعا ما ينفعش as وas يجي بينها er. prettier than أجمل من prettiest طبعا prettier than عشان مقارنة بينها هي وأختها. بعد كده the post office مكتب البريد is to my house than the park. في هنا than اهو. near nearest هنا صفة هنا nearest بس. as near as دي بيجي معاها as nearer طبعا nearer than عشان في than يبقى صفة er. هنا correct the pyramids of Giza are easy for tourists to visit than the pyramid. هنا في than يبقى الصفة نحط لها er. easy صفة قصيرة يبقى easier بتقلب تحذف الواي وتقلب إلى I er عشان واي قبلها ساكن. easier than. the Nile river is longest than the Amazon. طيب مقارنة بين اتنين. long صفة قصيرة يبقى المفروض نقول ايه؟ زي taller easier longer. عادل is tall but رامي is أطول يبقى taller. ما نقولش بقى than لأن الجملة خلاص انتهت. بعد كده بيقول لي this car is very nice but that one is ألطف يبقى nicer. the library is quieter than the funfair. صفة er than مش than. the new museum is far than the old museum. far يعني أبعد. far صفة من الصفات الغير منتظمة بتبقى farther ناخد بالنا ما ننساش. أو further باليو يعني ممكن FA أو FU يعني ينفع أعمل FU. which place is most modern A or B أيهما أحدث؟ A ولا B؟ دي مقارنة بين اتنين يبقى المفروض نقول more.
علي is good than عمر at swimming. هنا في than يبقى صفة ER، يبقى نقول gooder؟ لا طبعا، ده good صفة غير منتظمة، يعني من الصفات الشاذة، يبقى بتبقى ايه طبعا؟ better. بعد كده عندي تمرين على الدرس الأول والتاني محادثة. عمر and علي are talking about famous places around the world حول العالم. Can I ask you some question؟ ممكن أسألك بعض الأسئلة؟ ممكن أقول له yes of course. أوكي، نكتب أي حاجة منهم. yes of course. اتفضل. سأله the great pyramid is الهرم الأكبر 146 meters high 146 متر ارتفاع. يبقى قال له كام الارتفاع؟ يعني ايه بقى كام الارتفاع؟ how أيوة high. how ايه؟ high. is فعل مساعد the great pyramid. كم ارتفاع الهرم الأكبر. سأله سؤال تاني قال له about حوالي 37 مليون 500,000 people live in Tokyo. 37 مليون تقريبا ونص عايشين في طوكيو. يبقى ده عدد ناس. يبقى كام العدد؟ يعني ايه سنة أولى؟ how many people. كم عدد الناس. عايزين بقى فعل ايه مساعد. ممكن اقول do they live او how many people live على طول، اللي عايشين in طوكيو. What is the longest river in the world؟ ما هو أطول نهر في العالم؟ طبعا the river Nile، اللي هو ايه؟ نهر النيل أو the Nile على طول. Good, thank you, you are very clever. شكرا انت clever جدا. ممكن يقول له you are welcome أو يشكره برضو عادي، يقول له thank you عشان هو شكر فيه أو مدح فيه، مفيش مشكلة. بعد كده عندي هنا سؤال الاختيارات. بيقول لي the great pyramid of Giza is not than the red pyramid. من الهرم الريد اللي هو الأحمر. هنا في than، يبقى محتاجين صفة فيها ER أو more صفة طويلة. tall than لا taller than. tallest the tallest طبعا taller than. my friend lives to the school than me برضو في than. nearer nearest the nearest برضو صفة فيها ER علشان than. the traffic المرور is in a city than in the countryside. هنا في than، عايزين مقارنة درجة تانية. worse bad worst the worst bad اللي هي سيء طبعا worse than. how is this hole؟ هذه الحفرة it's 20 meters deep، العمق بتاعها 20 متر. يبقى how ايه؟ many كم عددها. how deep كم عمقها. how long طولها. much كم كميتها. هو بيقول لي deep يبقى how deep. The in Cairo is very busy زحمة جدا في مصر. traffic المرور. food الطعام. drink الشراب. pollution التلوث طبعا اللي زحمة في مصر traffic. The policeman asked the woman to the thief اللي هو اللص إنها تعمل إيه للص. give تعطي. deliver يسلم. prove يثبت. describe توصفه. طبعا طلب منها إن هي توصف اللص. بعد كده بيقول لي how people live in Cairo more than 200 million people أكتر من 20 مليون شخص. how long ده كم طول. how many كم عدد. how much كم الكمية. how deep كم العمق طبعا ده many عدد. there are many visiting the museum today زاروا المتحف النهاردة. builders اللي هم عامل البناء. engineers مهندسين. tourists سياح. animals حيوانات طبعا tourists اللي هم السياح. بعد كده the opposite of better يعني أفضل is worse أسوأ. white أوسع. windy عاصف. white أبيض طبعا worse. which is the Nile or the Amazon؟ قال له the Nile. taller أطول. طول أفقي. older في العمر. longer طول رأسي. higher أعلى طبعا which is longer. the cinema is empty than the metro. هنا في than يبقى هنضيف لها هي صفة قصيرة emptier. He is taller than his brother اسمها taller than. Which building is tall؟ Cairo Tower or Great Pyramid؟ مقارنة بين اتنين يبقى which is taller أيهما أطول. She is beautiful than her cousin. beautiful صفة طويلة
يبقى ما تنفعش معاها الاي ار، يبقى المفروض نقول more وبعد كده نضيف الصفة زي ما هي beautiful. more beautiful. بعد كده عندي paragraph عن famous place in Egypt وده متجاوب في نهاية الكتاب. بعد كده عندي 88. The تحيا مصر bridge is the world's widest not bridge. information معلومات. suspension معلق. evaporation تبخر. condensation تكثف. تحيا مصر طبعا أوسع كوبري suspension معلق في العالم. زائد the time when the sun disappear لما تبدأ الشمس تختفي. at the end of the day ده اسمه sunrise شروق الشمس. sunset الغروب. sun cream كريم واقي من الشمس. sunshine ضوء الشمس طبعا ده sunset. there is a beautiful of the city from Cairo Tower. beautiful review مراجعة نقدية. revision مراجعة الامتحانات. view منظر طبيعي. بريفيو طبعا شيء قبلي طبعا view. mountain نقط is the most dangerous sport at all. أخطر رياضة. delivery تسليم. climbing تسلق. weighing رفع. skating التزحلق طبعا mountain climbing اللي هو تسلق الجبال. Egypt has made great in education. مصر عملت نقط في التعليم. we are proud of that. احنا فخورين بكده. achievement إنجازات. island جزر. pairs زوج. mistakes أخطاء عملت achievements. not means able to معناها قادر على. cause يعني سبب. harm يعني أذى أو ضرر. مين اللي ممكن يضرنا أو معناها ضرر. dangerous خطير. cheap رخيص. polite مؤدب. safe آمن طبعا dangerous. remember that it's important to be when you give your opinion. تذكر ان انت تكون نقط لما تدي رأيك. cross يعبر. impolite غير مؤدب. safe آمن. polite مؤدب طبعا polite. the bridge has a glass نقط so you can see the river under your feet. ايه اللي هو ازاز ونشوف واحنا ماشيين تحت رجلينا واحنا فوق الكوبري. float يطفو. floor أرضية. door باب. window شباك طبعا الأرضية ازاز. بعد كده بيقول لي a honey bee عسل النحل is that produce honey بينتج honey. system نظام. animal حيوان. insect حشرة. achievement إنجاز طبعا a honey bee insect. most modern cars معظم السيارات الحديثة they are not cheap مش غالية يبقى معظمها narrow ضيقة. expensive غالية. empty فارغة. ugly قبيحة. هو قال لي not cheap مش غالية. لا سوري ليست رخيصة يبقى معناها expensive غالية. the bridge is الكوبري 67.33 67 متر وشوية. ده اسمه يبقى wide ولا width اتساع. heavy old طبعا ده wide. the opposite of beautiful عكس جميل is important مهم عكسها unimportant. dangerous عكسها safe. popular يعني شائع أو مشهور عكسها unpopular. ugly يعني قبيح طبعا ugly. what do you about the new TV show. what do you think يشكر. sing يغني. think يغوص. think يعتقد يبقى what do you think يعني ما رأيك فيه. many people enjoy walking the bridge in the evening. cross across between next عبر الكوبري across. بعد كده بيقول لي I disagree you أنا لا أتفق معك. English is the most important subject أهم مادة. of you at you to you with you طبعا agree و disagree بياخدوا حرف الجر with. I am proud not my father أنا فخور بأبي. he does his best to make us happy بيبذل قصارى جهده عشان يخلينا سعداء. of from to of طبعا I am proud of my father. طبعا الدرس الأول والتاني كانوا على المقارنة دلوقتي بقى التفضيل. whales الحيتان are animals in the world في العالم كله بيقارن الحيتان بالعالم كله. big bigger لو في than وحد تاني ماشي. the biggest الأكبر. biggest لوحدها ما تنفعش يبقى the biggest. القاعدة بتقولي بتاع التفضيل يا سنة أولى وشرحها لكم موجودة في صندوق الوصف. ذا صفة بنضيف لها est أو the most.
On Saturdays أيام السبت the market is then on Fridays. بيقارن بقى رجع لthan تاني اهو. quieter than صفة than quietest the quietest الأهدى طبعا quieter than. Some people think that math is subject of all. بيقارن الماس بكل المواد. difficult more difficult محتاجة than ومادة تاني مفيش. most difficult ناقصة the most difficult الأكثر صعوبة. بعد كده هنا بيقول لي the world suspension bridge opened in Cairo. أوسع كوبري في العالم افتتح فين؟ في القاهرة. the worlds هنا في الابوستروف اس، ولما يكون في apostrophe اس تعال نشوف الاختيارات widest wide wider the widest. طيب هنا الابوستروف اس أو صفات الملكية بتمنع ازاي؟ يعني المفروض نقول widest the world's widest. محدش يقول the world's the widest، ما ينفعش. لما يكون عندنا apostrophe اس ما بنحط ازاي. I have the not family. أنا عندي the not family أفضل عيلة. the better ولا the best ولا the good ولا the well؟ طبعا اسمها the best. Cairo is the city in Egypt. هنا في the busier دي محتاجة than busy بس لا busiest more busy طبعا هي صفة قصيرة the busiest. This is film I have ever seen. شفته في حياتي كلها. أكتر فيلم ممل. boring لا as boring ما ينفعش محتاجة as more boring محتاجة than ومش مقارنة بين اتنين. the most boring الأكثر مللا. no one is taller than علي. مفيش حد أطول من علي. يبقى علي is the نقط boy in class. علي هو النقط في الفصل. taller tallest tall as tall طبعا is the tallest boy in class. a chair الكرسي is comfortable than a sofa. least little the least less. هنا في than الكرسي يبقى أقل راحة يبقى less than. لو في more برضو صح. which do you think is city in the world في العالم كله exciting more exciting ده طبعا more دي بالمقارنة. most exciting the most exciting طبعا ده صفة est أو سوري صفة طويلة. What is the better place to play tennis near here؟ أفضل مكان هي better ما اسمها the better دي better than. طب الذالة مع better بتبقى ايه؟ هي أصلا الصفة أصلها good. لما نقارن بين اتنين بتبقى better than. طب الأفضل بتبقى ايه بقى؟ the best. هو كاتب لي ده يبقى احنا هنكتب ايه بس وخلاص؟ هنكتب best. بعد كده هنا بيقول لي tennis is least dangerous than football. هنا في than مقارنة بين اتنين يبقى المفروض نقول less أقل خطورة من الفوتبول عشان برضو الاحتكاك قليل. Cairo streets are busiest in Egypt الأكثر زحمة يبقى is the صفة قصيرة busiest. She is tall girl in our country في البلد كلها يبقى she is the tallest الأطول. The blue car is most expensive car here. الأكثر هنا سوري نسيت واحدة. insects الحشرات are the more dangerous animals in the world. the more لا طبعا اسمها the ايه the most. the blue car is most expensive car here الأغلى يبقى the blue car السيارة البلو الزرقاء is the most. Is مستر علي your good teacher؟ هل مستر علي your هنا بقى هو صفة ملكية يبقى المفروض نستخدم التفضيل best teacher من غير ذا. She is the young daughter الأصغر يبقى ذا صفة est يبقى youngest. وصلنا بقى دلوقتي لوقت الواجب اللي هنتظره منكم في الكومنتس في التعليقات. أتمنى تشاركوا. أنا هسمعكم الليسن وانتوا حلوه في التعليقات. تحيا مصر bridge is the world's widest suspension bridge. It opened in May 2019. It's 67.36 تاني 67.36 meters wide. The bridge crosses the Nile Warra Island. The bridge crosses the Nile Warra Island. هنتظر إجاباتكم. ممكن الرمز أو الكلمة بس في الكومنتس.
التمرين اللي بعده بيقول لي أحمد is intelligent than سامي من سامي as most more least. عندنا هنا المفتاح بتاع الإجابة كلمة than. مين من دول بيجي مع than؟ طبعا more than. This is the هنا في the company in the world في العالم. The more مش هسمع the more. The biggest the bigger the big طبعا the صفة est يبقى the biggest. Are you proud؟ كلمة proud حليناها من شوية اللي هي فخور. be Egyptian هنا be ده مصدر خلي بالك بقى. طب proud هي أصلا proud اللي هيجي بعدها noun فخور مثلا بكذا أو proud of. إنما proud لما يجي بعدها مصدر هتاخد proud إيه؟ of at to with. لما يجي مصدر مع proud اسمها proud to. نكتب كده proud to مصدر. إنما لو اسمه noun proud of على طول أهي. Many people enjoy ناس كتيرة بتستمتع across قصر النيل bridge in evening. sleeping تنام. walking تتمشى. swimming تسبح. diving تغوص طبعا walking. Many people enjoy walking on the glass of تحيا مصر bridge. flower وردة. flower دقيق. floor أرضية. fire يعني نار أو حريق طبعا floor. بعد كده بيقول لي it's important to be polite. من المهم ان انت تكون مؤدب when you note your opinion. لما تيجي تدي الopinion بتاعك الرأي. make يصنع. take يأخذ. give يعطي. ask يسأل طبعا give opinion يعني يعطي رأي. mountain climbing the most تسلق الجبال هو الموست sport. many people fall and die في ناس كتيرة بتسقط و die يعني تموت. يبقى the most beautiful الأكثر جمالا. safe آمن. cheap رخيص. dangerous طبعا الأكثر خطورة. بعد كده هنا عندي بيقول لي we must our environment البيئة. fail يفشل. lose يخسر. protect يحمي. damage يدمر طبعا protect يعني يحمي. my youngest brother أخويا الصغير looks my dad they are the same نفس الشكل. يشبه يعني بقى looks like angry some alike طبعا look like. what's your of doing a sport every week. what's your dream حلمك. thought تفكيرك. opinion ايه رأيك. think اعتقادك طبعا what's your opinion. ما رأيك في لعب رياضة آخر الأسبوع بتساوي واحد يقول لي think بتساوي what do you think of. يبقى what's your opinion of تساوي what do you think of. بعد كده عندي هنا correct. what is the more difficult subject at school. هنا في the يبقى the most الأكثر صعوبة. how much people helped to build the bridge اللي ساعدوا بنا الكوبري يبقى كم عدد how many. سلمى is the more active girl is the most. he is good at English than good than لا طبعا good صفة غير منتظمة بتبقى better وبين فرد ومجموعة بتبقى the best. ده تحيا مصر بريدج وده متجاوب في نهاية الكتاب. 106 the أو they give أعطم للتورس to help them know the famous places to visit. إيه اللي ممكن ياخدوا السياح يساعدهم في زيارة الأماكن. plane طائرة. guide book كتاب إرشادي. flag علم. review مقال نقدي طبعا guide book. الأزهر بارك is place مكان unknown مش معروف. private خاص. different مختلف. public مكان عام أي حد يقدر يزوره. my little brother participates يعني يشارك in a singing competition منافسة غناء. puzzle لغز. plan خطة. collection مجموعة طبعا competition يعني مسابقة أو منافسة. there are valuable in the Egyptian museum. valuable يعني حاجات قيمة وغالية. centuries قرون. information معلومات. treasures كنوز. picnics نزهة خلوية أو رحلة طبعا في treasure كنوز قيمة وغالية. بعد كده هنا بيقول لي museums help us to our historical objects for other people. المتاحف بتساعدنا الأماكن أو الأشياء التاريخية للناس الآخرين. play يلعب أو يعزف. apply يطبق. display يعني تعرض. pay يعني يدفع طبعا بتساعد في عرض الأشياء التاريخية. the temple is full of that carry its roof يحمل السقف. they are made of stone مصنوع من الحجارة. المعبد مليء بالإيه اللي بتحمل السقف. doors أبواب. columns
أعمدة designs تصميمات entrance اللي هي مدخل طبعا columns أعمدة في عمدان هي اللي شايلاه. The Grand Egyptian Museum اللي هو الاختصار بتاعه GEM Its first visitors in 2019 رحب بأول ناس زوار لي في 2019 يعني افتتح في 2019. came أتى left غادر hit ضرب welcomed طبعا يعني رحب. رمسيس second رمسيس الثاني الملك رمسيس الثاني is the biggest in the museum biggest entrance مدخل space فراغ article مقالة statue تمثال أكبر تمثال فين في المدخل. The old museum المتحف القديم didn't have for 100,000 ancient objects 100,000 قطعة أثرية لا يملك. spice توابل space مكان أو فراغ trace دائرة race سباق طبعا space مفهوش يشيل أكتر من 100,000 أو يشيل 100,000 قطعة أثرية. The kind woman made الامرأة الطيبة عملت in her garden في حديقتها to let the birds drink clean water عشان الطيور تشرب مية نظيفة. النقط دي طبعا مش مكانها. gate بوابة fence سور fountain نافورة entrance مدخل طبعا عملت found. My family went to Alexandria to spend the راح اسكندرية يقضوا هناك. meal الوجبة subject الموضوع sport الرياضة holiday الأجازة راحوا يقضوا الأجازة هناك. There are good about the new film on the internet على الإنترنت. viewers في viewers يعني مشاهدات interviews مقابلات reviews مراجعات نقدية reasons أسباب. there are good not reviews يعني ناس بتدي رأيها في الفيلم على الإنترنت الناس اللي شافته بتقول هل هو كويس ولا مش كويس. famous is the opposite يعني عكس و famous يعني مشهور. عكس كلمة مشهور dangerous خطير طبعا dangerous عكسها آمن. safe crowded زحمة عكسها empty يعني فارغ. unknown اللي هي غير معروف اللي هي عكسها known أو famous. تمام. modern يعني حديث يبقى وطبعا دي عكسها old يبقى unknown. بعد كده بيقول لي what is the note for your coming late اللي خلاك جيت متأخر. season فصل من فصول السنة. reason for cause بتاخد of expression تعبير الاتنين دول معناهم سبب بس cause بتاخد of reason بتاخد for. the teacher allowed us يسمح have our breakfast. allow بتاخد حرف الجر to from in at طبعا to have. tell me the reason قول لي السبب. You were absent yesterday لماذا كنت غايب. why absent يعني غائب. why يعني لماذا. where أين when متى how كيف طبعا why you were absent. بعد كده عندي 111 يلا نسمع الليسن ونحل مع بعض. The Valley of the Kings is in Luxor. It's one of the most popular places for tourists to visit. We went early because that is the quietest time ده أهدى وقت. It gets busier later بيبدأ بعد كده يتزحم. The Valley of the Nile هو وادي الملوك طبعا Kings اللي بيزوروه tourists سياح. We went is the quietest الأهدى وبعد كده later يعني فيما بعد. بعد كده عندي سؤال الاختيارات بيقول لي in 2002 there was to design a bigger and more modern museum متحف أكبر وأوسع. competition في منافسة. race سباق. composition فقرة. park حديقة طبعا competition. is the book that gives tourists information about place أما يدي للسياح معلومات عن مكان معين. guide book كتاب إرشادي. notebook كراسة. مجازين مجلة. newspaper جريدة طبعا الجايد بوك. The museum is in London في لندن. الفرنش المتحف الفرنساوي. الإيجيبشن المصري اللي يودي لندن. الإيطالي اللي يودي لندن. البريتش البريطاني. أحمد عرابي is my favorite character هو historic تاريخي. historical تاريخي متعلق بالأماكن والأشخاص. history مادة التاريخ. historian مؤرخ. طبعا أحمد عرابي is my favorite historical character شخصية تاريخية. This lesson is the not one. difficult هنا في ذا ما ينفعش أقول the difficult. the most difficult more محتاجة than و as محتاجة as يبقى the most difficult يعني الأكثر صعوبة.
This problem is easy. المشكلة دي سهلة. It's the not one I have ever solved. هنا في ذا، يبقى الصفة نحط لها ايه؟ ct easiest ولا easier than more easy أصلا صفة قصيرة ما تاخدش more، ولا easy بس؟ طبعا the easiest. The museum has more than في أكتر من 13 مليون people شخص objects قطع أثرية mount جبال fountains نافورة 13 مليون قطعة أثرية. Was the language of the ancient Egyptians المصريين القدماء كانوا بيتكلموا Spanish إسباني English إنجليزي Arabic عربي hieroglyphics لغة هيروغليفية. بعد كده بيقول لي My uncle is the not person in my family. No one is older than him. مفيش حد older than him أكبر منه، يبقى هو الأكبر youngest tallest oldest deepest طبعا هو oldest. There are many objects in the museum. dirty قذر valuable قيم أو غالي cheap رخيص ugly قبيح. المتحف فيه حاجات valuable يعني حاجات قيمة. بعد كده عندي correct تصحيح الخطأ. The Karnak temple is most crowded than the Valley of the Kings. مقارنة بين اتنين بتبقى most؟ لا طبعا بتبقى more. لازم يكون في دليل في جمل المقارنة. We went early احنا ذهبنا بدري because it's the quieter. the quieter ازاي؟ ده ذا بيجي بعدها صفة فيها est يبقى the quietest. Luxor is the better place to visit in winter. better لو معانا than. طب the better لا طبعا اسمها the best. Trains are fast than cars. أسرع من السيارات طبعا faster than. وهنا الجراند ايجيبشن ميوزيوم المتحف المصري الكبير، وده متجاوب في نهاية الكتاب. بعد كده عندي اختبار على اليونز. أول حاجة استماع، بيقول لي نسمع يلا نحل مع بعض. The world's widest suspension bridge is in Cairo. People enjoy walking across the bridge. It was opened in 2019. When you walk, you can see the river under your feet. أول واحدة أوسع كوبري طبعا ده اللي هو في كايرو. نقدر بالليل نتمشى أو نستمتع بالمشي. افتتح في 2019. What can you see under your feet؟ وانت ماشي بتشوف ايه تحت رجلك؟ طبعا the river اللي هو النهر. بعد كده هنا عندي فادي and حلمي are talking about تحيا مصر bridge. بيتكلموا عن كوبري تحيا مصر. Where did you go last week؟ انت رحت فين الاسبوع اللي فات؟ قال له حاجة، قال له where is تحيا مصر bridge؟ هو فين؟ يبقى طبعا قال له I went to أنا ذهبت إلى تحيا مصر bridge. Where is تحيا مصر bridge؟ هو موجود فين؟ طبعا it's in Cairo. Not no it isn't old. طالما في no بنشيل no بنبدأ بإز، يبقى is it old. It's new. Not it opened in 2019. افتتح في 2019. يبقى متى يعني when. طيب opened ده فعل ايه؟ ماضي، يبقى هنجيب that. it تعود على الكوبري، و opened طالما جبنا did هنرجعها لأصلها تبقى open. What is its floor made of؟ الأرضية بتاعته مصنوعة منين؟ طبعا إزاز. It's made of glass. بعد كده عندي comprehension القطعة. The oldest museum in Cairo أقدم متحف في القاهرة opened in 1835. There were more than في أكثر من 160,000 of Egypt's most valuable treasures 160 قطعة أثرية on display معروضة. However the museum didn't have space ما كانش في مكان for 100,000 other objects. In 2002 في 2002 there was a competition اتعملت منافسة to design لتصميم a bigger and more modern museum. عايزين بقى نعمل ايه؟ واحد أكبر يشيل باقي الحاجات.
The competition had كان فيها 1557 designs 1557 تصميم from more than 80 different countries 80 دولة شاركوا برسومات وتخيلات لمتحف يتعمل جديد. بعد كده بيقول لي The Grand Egyptian Museum اللي هو GEM welcomed its first visitors in 2019 في 2019 افتتح. It's further from the city center هو بعيد عن وسط البلد the old museum but the only 1-2 kilometers from the pyramids الجيزة على بعد 2 كيلومتر من أهرامات الجيزة. It has more space في مكان أكبر for valuable objects احنا valuable خدناها كذا مرة يعني قيم أو ثمين أو غالي. More people can see them ناس كتيرة ممكن تشوف them الحاجات الobjects دي القيمة and it's able to look after the objects really well. One of the most beautiful parts of the museum واحد من أكثر الأماكن أو الأجزاء الجميلة فيه is the entrance المدخل with its big plants نبات كبير and statues تماثيل. The biggest statue is 12 meters statue تمثال طوله 12 متر للملك رمسيس II الثاني. What is the main idea of this bathroom؟ ايه الفكرة الرئيسية للقطعة دي؟ ممكن نقول المتاحف museums in Egypt مثلا. بعد كده السؤال التاني What does the underlined pronoun them refers to؟ احنا زي ما قلنا بتشير للايه valuable objects أو الobjects على طول الأشياء القيمة. Why do you think we built the Grand Egyptian Museum؟ تعتقد ليه بنينا المتحف التاني ده؟ احنا قلنا because لأنه the oldest museum المتحف القديم didn't have ما كانش فيه space مكان for more objects لأشياء أكتر علشان كده طبعا احنا احتاجنا ايه we need a bigger one so we need a bigger one يعني احتاجنا واحد أكبر. بعد كده أسئلة على القطعة برضو اختيارات. أول نقطة بيقول لي The underlined word valuable means harmful مؤذي important مهمة cheap رخيصة unimportant مش مهمة طبعا مهمة. The old museum is than GM القديم bigger أكبر smaller أصغر more valuable أكثر قيمة not older than مش أقدم منه طبعا smaller. The Grand Egyptian Museum is the city center وسط البلد near قريب far from أبعد not in close to طبعا far from بعيدا عن. بعد كده عندي سؤال الاختيارات. The center of Cairo is very there are a lot of people and cars في ناس كتيرة وفي سيارات. narrow ضيق quiet هادي crowded مزدحم empty فارغ طبعا مزدحم. The تحيا مصر bridge is the widest bridge in the world suspected suspension معلق supported مدعم dangerous خطير طبعا suspension. بعد كده بيقول لي it's a or an scene منظر not to have all this rubbish in the street ان احنا نشوف كل القمامة دي في الشارع. cheerful مبهج exciting جميل وشيق wonderful رائع ugly طبعا ده منظر قبيح. I enjoy walking across قصر النيل bridge بحب اتمشى على قصر النيل bridge كوبري بيراميد هرم citadel القلعة tower برج طبعا bridge. We can put all these books on the desk ممكن نحط الكتب دي على الديسك. There is enough لأن في enough wood خشب currency عملة space فراغ center مركز طبعا space. The museum has a lot of valuable فيه valuable numbers أرقام competitions منافسات pyramids أهرامات treasures كنوز طبعا valuable treasures يعني كنوز هامة. The bridge was built on a stone to stay strong shows يعرض valleys وادي column أعمدة line صفوف طبعا on stone columns على أعمدة قوية. تقى is than رقية مقارنة بين تقى ورقية وفي than quite quieter quietest more quiet هي أصلا صفة كثيرة ما تاخدش more يبقى quieter than. I think سيوة is placed in Egypt بيقارن سيوة بكل الأماكن اللي في مصر. nice
nicer محتاجة than، nicest محتاجة the nicest الأكثر جمالا. I like going to الأزهر park. There is space for all my family there. So ولذلك because لأن but لكن to لكي طبعا because لأنه. The Nile is long river in the world. طبعا is longer river بيقارنوا بكل الأنهار يبقى the longest الأكثر. Which building is the older؟ أيهما الأقدم؟ في ذا يبقى the oldest. My brother is good at English. هنا في than good than لا طبعا اسمها better than. من السوشيال ستاديز الدراسات الاجتماعية. Who is tallest؟ نبيل or your brother بيقارن بين اتنين يبقى أيهما أطول. أطول يعني إيه؟ taller. وبعد كده عندي اختبار لطلبة الأزهر الشريف. Which subject do you think is more exciting? Science or math؟ ممكن أقول I think أنا أعتقد math الرياضة. عايز أكمل أقول math is more exciting than science. ماشي. Luxor temple is just under 3500 years old. 3500 سنة يبقى how old؟ كم عمر is Luxor temple معبد الأقصر. وبكده نكون وصلنا لنهاية يونت 8 الوحدة الثامنة. انتظرونا إن شاء الله الفيديو القادم يونت 9 الوحدة التاسعة. هننزل الشرح وبعد كده إن شاء الله حل الكتاب بالكامل. مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.